أهلا بيكم في فيديو جديد هنشوف فيه ازاي نعمل شنطة باك بأسهل طريقة وبأي حجم. هستخدم خيط السلسلة المصري سمك الفتلة 3 ملي، وبإبرة 5 ملي هعمل عقدة بداية و21 سلسلة أو حسب العرض اللي نفضله للشنطة. بشتغل غرز حشو في حلقة ظهر السلسلة من السلسلة التانية. يعني السطر هيكون من 20 غرزة حشو سلسلة، وابدأ السطر التاني، بس مش هنعمل حشو في أول غرزة، هنعتبر السلسلة بمثابة الغرزة الأولى ونبدأ كل سطر من الغرزة التانية. سلسلة بمثابة أول غرزة في السطر وحشو في الغرزة التانية. ولازم في آخر السطر نخلي بالنا ونعمل حشو في السلسلة اللي بدأنا بيها. وأكمل بنفس الطريقة. بعد 22 سطر بنعمل تناقص، فببدأ السطر ال23 وأعمل غرزة واحدة فوق غرزتين. وأكمل السطر. وآخر غرزتين أعمل فوقهم غرزة واحدة. بكده عدد الغرز نقص 2. بشتغل السطر ال24 من 18 غرزة. وفي السطر ال25 أعمل تناقص من الطرفين، فبشتغل غرزة واحدة فوق أول غرزتين، وغرزة واحدة فوق آخر غرزتين. السطر ال26 من 16 غرزة. السطر ال27 يبدأ وينتهي بتناقص.
يعني كده عدد الغرز وصل 14. في السطر الأخير هنقص 4 غرز، فهنعمل تناقص مرتين في بداية السطر، يعني عملنا غرزتين فوق 4 غرز. وتناقص مرتين في آخر السطر. وبكده يكون وصل عدد الغرز في آخر سطر ل10. سلسلة ونعمل غرز سحب حوالين القطعة بالكامل. على الجناب بنشتغل غرزة واحدة قدام كل سطر. نتنقل من جهة للتانية من غير سلسلة في الركن. لما بتخلص الدورة كاملة بنقطع الخيط. ومن قدام السطر ال16 تقريبا أشبك الخيط. سلسلة واشتغل غرز حشو على سطر غرز السحب بس في الحلقة الخلفية. هنشتغل على كل غرز السحب دي من غير تزايد أو تناقص. لما بيكمل السطر بنقفله في السلسلة اللي بدأنا بيها. وبنبدأ سطر جديد. أنا اشتغلت 5 سطور. بنعمل قطعة تانية بنفس الأعداد والطريقة، بس قبل ما نقطع الخيط
بنحدد الغرزة اللي قدام بداية السطر من الجهة التانية. وبشتغل سطر زيادة من هنا لحد العلامة. أنا عملت السطر ده في قطعة واحدة عشان يعوض المساحة اللي هتاخدها السوستة من فوق. لو لقينا السوستة عريضة ممكن نعمل سطر تاني. عشان أعمل الجيب اشتغلت قطعة بعرض 18 غرزة وارتفاع 12 سطر. لما بخلصهم بشتغل غرز سحب بس على 3 جهات مش دورة كاملة. يعني آخر سطر مش هنشتغل عليه. وبقطع الخيط وبعمل قطعة تانية بنفس الأعداد والطريقة، بس بكمل بعد الخطوة دي. وبرجع على غرز السحب اللي عملتها واشتغل عليها حشو. هشتغل السطر الأول في الحلقة الأمامية بس. هرجع بسطر تاني وبشتغله في الحلقتين. الجيب عرضه أقل من عرض الشنطة بغرزتين. هعد من القاعدة 14 سطر، ومن عند الغرزة التانية في السطر بدخل بالإبرة. واسحب الحلقة دي. أدخل في الغرزة اللي تحتها على طول والغرزة التانية من الجيب وأعمل سحب.
ما قطعناش الخيط، بثبت غطا الجيب بنفس الطريقة، أتأكد إن سطر غرزة السحب هيكون لبره. وامشي بغرز التشبيك على سطر واحد وبالعدد. باخد مقاسات القطعة دي بالشكل ده، كانت معايا 28 سنتي في 25، وبقص قماش للبطانة بنفس المقاسات. بقص مربعات من الأركان بمقاس 3 سنتي في 3 سنتي، وأخيط الأجزاء دي. ده هيكون شكلها. بخيط السوستة قبل تثبيت البطانة. وما ننساش في الظهر نثبت 3 حلقات، ونخيط اليد الهاند بأي شكل نفضله. وبعد كده نخيط البطانة بالشكل ده. في المرحلة دي بنركب جرارات السوستة قبل ربط القطعتين ببعض. وهخيط بنفس خيط السلسلة، بدخل طرف الخيط تحت الغرز الأول،
وببدأ في الخياطة غرزة قدام غرزة رايح جاي. اكتبولي في التعليقات رأيكم في التصميم واستنوني في فيديو جديد. باي باي.